السلام عليكم متابعي قناة واسطة التعليمية، وأهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس قراءتي للصف الأول الابتدائي. أحبائي التلاميذ، درسنا لهذا اليوم وكما تلاحظون أمامكم في هذه الصورة هناك مجموعة من هؤلاء الأصدقاء وهم في سفرة إلى الريف، وأيضا نلاحظ في الصورة هناك مجموعة من البط وكذلك الطيور. نعم أحبائي، إذن درسنا لهذا اليوم سوف يتحدث عن البط والطيور. نبدأ الآن بقراءة درسنا لهذا اليوم، وكما تعودنا أحبائي التلاميذ حرفنا الجديد نعم يكون باللون الأحمر الواضح أمامنا باللون الأحمر، وسنتعلم في هذا الدرس اسم هذا الحرف وصوته مع الحركات وكيفية كتابته من خلال قراءتنا لدرسنا لهذا اليوم. بط وطيور. طارق يقول في دارنا بط، في دار لطفي وز، في دار طالب بلبل، بلبل طالب طار. نعم أحبائي، والآن نأتي لتحليل الكلمات الموجودة في درسنا لهذا اليوم. نبدأ أولا بكلمة بط وطيور. بط وطيور. نعم أحبائي، نلاحظ كلمة بط، وكما واضح باللون الأحمر حرفنا لهذا اليوم نعم حرف الطاء، حرف الطاء. وكلمة بط تقرأ دفعة واحدة، نقول بط، بط. نعم، وأيضا هنا حرف الواو هو أداة ربط كما تعلمنا في دروسنا السابقة. طيور، طيور. هنا كلمة طيور تتكون من نعم مقطعين. المقطع الأول حرف الطاء نعم مع الحركة القصيرة الضمة. طو، طو. يور باللون الأزرق المقطع يور. نعم طيور. بط وطيور. نعم أحبائي، وأيضا كلمة طارق يقول. طارق يقول. أيضا نلاحظ حرفنا الجديد وهو حرف الطاء باللون الأحمر. نعم أحبائي، نأتي لتحليل هذه الكلمات. طارق، طارق. نعم كلمة طارق تتكون من مقطعين، نعم حرف الطاء مع حرف المد الألف طا، طا. وهنا باللون الأحمر رق، الراء مع القاف رق، فتصبح كلمة طارق نعم من مقطعين طارق. هنا كلمة يقول، يقول أيضا تتكون من مقطعين باللون الأزرق. نلاحظ نعم حرف الياء مع الفتحة يا، يا قول، يقول. طارق يقول. نعم كلمة يقول أيضا تكررت لدينا في دروسنا السابقة وتعلمنا على كيفية قراءتها وكتابتها. نأتي إلى كلمات درسنا، وهي كلمة في دارنا بط، في دارنا بط. نعم نلاحظ تحليل هذه الكلمات ونرى في نعم تقرأ دفعة واحدة
في وهو حرف جر. في دارنا، دارنا. نعم تتكون من 3 مقاطع. المقطع الأول نعم حرف الدال مع ألف، حرف الدال مع الألف. دا مقطع دا. وباللون الأزرق حرف الراء مع الكسرة ري، ري، دا ري. ومقطع نا نلاحظه باللون الأسود نا، دا ري نا. بط تقرأ دفعة واحدة. نعم أحبائي، فنقول في دارنا بط، في دارنا بط. وأيضا لدينا الكلمات التي جاءت في درسنا لهذا اليوم، وهي في داري لطفي وز، في داري لطفي وز. نعم نأتي لتحليل هذه الكلمات. نعم كما نرى كلمة في وهي تقرأ دفعة واحدة، في داري، داري. نعم تتكون من مقطعين دا وباللون الأزرق ري. حرف الراء مع الكسرة يلفظ ري، داري، داري. وهنا لطفي، لطفي. نعم تتكون من مقطعين، حرف اللام مع الطاء لط، لط في. وهنا مقطع باللون الأزرق في. نعم وهو كما مر علينا في حرف الجار في، في. فهنا مقطع في. نعم حرف الفاء مع الياء في. فتكون كلمة لطفي من مقطعين لطفي، لطفي. نعم وز، وز. هنا كلمة وز أيضا تقرأ دفعة واحدة، وز. في داري لطفي وز. نعم أحبائي، أيضا لدينا كلمة في داري طالب بلبل، في داري طالب بلبل. أيضا نأتي لتحليل هذه الكلمات ونلاحظ كلمة في تكررت في درسنا لهذا اليوم عدة مرات. نعم في سبق وأن قلنا هي حرف جر وتقرأ دفعة واحدة، فنقول في داري. أيضا تتكون من مقطعين كما ذكرنا سابقا داري. وهنا كلمة طالب، طالب. نعم تتكون من مقطعين. المقطع الأول باللون الأحمر حرفنا لهذا اليوم وهو حرف الطاء مع حرف المد الألف، يكون صوته طا، طا. نعم طا لب. والمقطع الثاني باللون الأسود لب. نعم فتكون كلمة طالب، طالب. أما كلمة بلبل أحبائي فنلاحظ تتكون من مقطعين. المقطع الأول باللون الأخضر بول، وباللون الأزرق بول. نعم مقطعين متشابهين. نعم حرف الباء مع اللام، وهنا أيضا حرف الباء مع اللام بول، بول. فهي تتكون من مقطعين. نعم وتقرأ بول، بول. في داري طالب بلبل. نعم أحبائي، كذلك لدينا كلمة بلبل طالب طار، بلبل طالب طار. نأتي لتحليل هذه الكلمات ونلاحظ نعم كلمة بلبل مثلما قلنا تتكون من مقطعين بل، بل. وأيضا كلمة طالب سبق وأن ذكرناها، وهي أيضا تتكون من مقطعين
طا، حرف الطاء مع الألف، طالب، طالب. أما كلمة طار نعم فتقرأ دفعة واحدة، فنقول طار، طار. بلبل، طالب، طار. نعم أحبائي، نأتي الآن لنتعرف على صوت حرف الطاء مع الحركات القصيرة، وهي الفتحة والكسرة والضمة. فنلاحظ باللون الأحمر حرف الطاء مع الفتحة يلفظ ط، نعم يكون صوته ط. أما باللون الأزرق نلاحظ حرف الطاء مع الكسرة، نعم يكون صوته طي، طي. أما باللون الأخضر فحرف الطاء مع الحركة القصيرة الضمة فيكون صوته طو، طو. ط، طي، طو. نعم أحبائي، أيضا نسأل سؤالا فنقول ماذا يقرأ أو يكون صوت حرف الطاء باللون الأزرق؟ نعم أحسنتم، طي، طي. أما باللون الأخضر نعم طو، طو. وباللون الأحمر نعم أحسنتم يكون صوته ط. وأيضا أحبائي، حرف الطاء يكتب بهذا الشكل إذا جاء في آخر الكلمة، في آخر الكلمة نعم، ويكون منفصلا في آخر الكلمة، ويكون منفصلا أي لم يتصل به أي حرف. وكذلك إذا جاء في أول الكلمة أيضا يكتب بهذا الشكل. أما إذا جاء في وسط الكلمة، نعم في وسط الكلمة فيكتب بهذا الشكل. وأيضا مع الحركات القصيرة نعم مع الفتحة يلفظ ط، ومع الكسرة أيضا يكون صوته طي، ومع الضمة يكون صوته طو. نعم ط، طي، طو. نعم. أما إذا جاء في آخر الكلمة، في آخر الكلمة وكان متصلا بحرف قبله فيكتب بهذا الشكل. نعم. وأيضا مع الحركات القصيرة يكون صوته مع الفتحة ط، ط. أما مع الكسرة فيكون صوت حرف الطاء نعم طي، طي. أما مع الضمة فيكون طو. نعم يكتب بهذا الشكل إذا كان في آخر الكلمة وكان متصلا بحرف قبله. نأتي الآن أحبائي إلى حرفنا حرف الطاء مع حروف المد. وحروف المد هي الألف والياء والواو. نعم. فيقرأ مع حرف المد الألف طا، نعم يكون صوته طا. ومع حرف المد الياء نعم يكون صوته طي، طي. ومع حرف الياء إذا كانت الياء آخرية أيضا يلفظ طي. نعم. أما إذا جاء مع حرف المد الواو فيلفظ طو، طو، يكون صوته طو. إذن طا، طي، طو. نأتي الآن أحبائي للتعرف على مهارة كتابة حرف الطاء. كما تشاهدون كيفية كتابة حرف الطاء، نعم يكتب فوق السطر كما نشاهد، نعم بهذا الشكل، نعم استدارة، ثم نعم وفوقه يكون هذا الخط وهو يشبه حرف الألف. نعم نلاحظ كيفية كتابة حرف الطاء. نعم أحبائي.
نأتي الآن لقراءة درسنا قراءة ثانية. نعم، فيرجى التركيز أحبائي، ونلاحظ أيضا حرفنا حرف الطاء الموجود أمامنا باللون الأحمر هنا جاء في هذه الكلمات التي سوف نعيد قراءتها مرة أخرى. بط وطيور. طارق يقول في دارنا بط، في دار لطف وز، في دار طالب بلبل، بلبل طالب طار. نعم أحبائي، إلى هنا وصلنا لنهاية درسنا لهذا اليوم. نلتقيكم في دروس جديدة إن شاء الله. نتمنى لكم الاستفادة. مع تحيات نعيم جاسم الغرباوي.